صباح الخير من بدري. أحبكم وانتم ما تدري، يعني أحبكم وانتم ما تدري هي المفروض، بس إنه المهم يا حيوان أنا رجعت لكم بفيديو جديد على قناتي. وزي ما بتعرفوا هلا الدنيا رمضان، وزي ما بتعرفوا برضه أنا كثير بحب رمضان، وزي ما بتعرفوا برضه يعني أنا كثير بحب إنه أعمل زينة برمضان. بس هذا الفيديو رح يكون غير، هذا الفيديو رح يكون غير ليه؟ لأنه من أحلى الفيديوهات اللي رح أصورها وكثير متحمسة لإله. okay، so فكرة الفيديو إنه أنا بدي أعبي بيتي زينة رمضان، بس مش أي زينة يا جماعة. فإجت على بالي فكرة إنه أشتري زينة من الإنترنت. هلا رح أورجيكم ال box اللي جبته. هذا هو ال box كله زينة رمضان، وهذا ال box مليان إضاءات، مليان زينة، وكلها أنا متأكدة إنه بنقدر نرتبها مرة، بس بنحتاج بهذا الفيديو ناس تساعدنا. عشان هيك أنا حكيت مع نادين اللي عملت لي الغرفة، هي ولين، وكمان تواصلت مع كهربجي اسمه حمزة. فنادين رح يكون لها شغل، هلا رح تشوفوا شو هو، والكهربجي رح يكون له شغل برضه، رح تشوفوا ايش هو. خلينا نبلش بالفيديو، كثير متحمسة أورجيكم before and after. Let's get it. وكل عام وانتم بألف ألف خير. طبعا شوفوا قد ايه ما شاء الله الساحة كبيرة. قاعدة عم بتخيل كمية الشغلات اللي رح نحطها هون، يعني هاي الساحة الفاضية ممكن نعمل فيها بلاوي. طلعوا في لسه لجوا، طلعوا هون كيف، وهيو، وهون نقدر كمان نحط هون شغلات. طلعوا وشايفين هاي الزينة، هاي زينة بسيطة من السنة الماضية، بس برضه رح نزيد عليهم شغلات. حاسة حيطلع اشي كتير خرافي، فكتير متحمسة اشوف النتيجة. هاي الإضاءات يا جماعة والزينة كلياتها. بس حابة أعرفكم على نادين، أكيد تعرفوها يعني. الو. Let's go. نادين هي رح تساعدنا اليوم بالتنسيق تبع هاي الإضاءات، وعندنا الكهربجي حمزة. مرحبا. حمزة رح يساعدنا برضو اليوم إنه كيف نركبهم ونوصلهم من بعض إلى آخره. جاهزين؟ جاهزة؟ جاهزة، يلا. هلا حمزة بده يفرز لنا إياهم عشان نشوف إيش بنحتاج، إشي بطاريات، إشي كهرباء إلى آخره. تمام، هلا هاي بدها بطاريات، بطاريات، كمان بطاريات، هاي بطاريات. بطارية بنت. هاي مش راضية هاي. تفتح بسرعة. هاي هي هاي مبخرة، طلعت جايبة مبخرة كمان. والله أنا عايشة أجواء رمضانية بامتياز، اعتبروا حالكم ما شفتوها. ليه حلو عم نعمل اشي هيك؟ نادين حكت خلوها بنخليها. في خواريم صغار. okay، هدول العيد. هاي بالأضحى، هاي بالفطر. لا يا حبيبي، يلا خبيهم للعيد الجاي، للعيد الجاي. Nice، والله اني مزوقة، والله جايبة شغلات نار. So satisfaction. Okay خلص خلينا نكمل الفيديو جد. هذا الشيء كثير غريب. اوه هذا شكله شيء حلو. هاي بتوقع بتركبيها جوا. هيك. اشي زي الصيني، يعني زي الضوء الصيني. زي الأضوية الصينية، هاي كثير عجبتني فكرتها. بدي 600 سنة لأعمل هاي الحركة، 600 سنة. والله حلوين هدول. خلينا نجيب البطاريات أول، بعدين بنكمل. يلا خلص فهمت هاي أظن. الخطوة الثانية رح نروح نجيب البطاريات عشان نركب، ونادين في هذا الوقت رح تكون عم تعمل تنسيقات. نروح نجيب البطاريات نرجع لكم. يلا. فاهم؟ هي جبنا البطاريات وهلا رح نرجع على البيت. خلص بلشنا. جبنا البطاريات. نحن بلشنا خلص. كيف يعني؟ يلا لاقيها. ايش الاقيها؟ في اشي محطوط موجود. كيف؟ وينها؟ خلص غششيني. اشي هناك. هيها. ما احلاها. صراحة كثير smart انها بتحط على الشجر، يعني انا هيك كان بدي اعمل. نروح نفرط على الارض. يلا. بس بتخيل المنظر، بس نضوي كل اشي قد حيطلع حلو والله. عندنا شلالات من الزينة يا جماعة، شلالات شلالات شلالات. طلعوا محتارين شو ولا شو؟ بحاول. هاي طويلة. هاي هي مترين ولا ثلاثة شكلها. يخرب بيتها قد ما هي طويلة عم بتعقد في بعض. Okay زبط. يا رب تشتغل، يا رب تشتغل، يا رب تشتغل. اشتغلت. اشتغلت، محلاها. هاي نجمة I think. وفيها بنحط الضوء لانه هي الضوء لحاله. بتعرفي شو؟ بدي اجرب شغله. كثير حلوة. ياي. تطلع هاي الشجرة. انا اركبها. يلا بس لازم تتعربش يا عهد. جمباستك انا معك. لعن هون. والله حبيت تنسق الالوان. يا هرو هو لسه عم يرتب، نسي يحط اللون الاصفر. متت. جيبي الجزء بس خلصي. يلا. في معي كابل تاني عرفتي صح؟ هلا جبت الزيت. هلا جبته. حلوة كثير صح؟ تجنن. سبايدر هذا. هذا كثير بخوف، مش فاهمة ليش لقيته بالممر. حط اجرين الاشباح هون عشان نخوفهم. okay بس رح نستخدم هاي، رح نلونها. نلونها؟ خليني انا الون. يلا ما هو انت رح تلونيها قبل ما ايش؟ واخيرا رح اعمل اشي مفيد اليوم بالمجتمع، رح الون. تمسك معه. اقبل قمر بعد غياب. الاصوات اللي بالحاره. لساتني بالامر، هم قربوا يخلصوا. حسبي الله انا مش شاطرة بالرسم والالوان. حمزة رح يبلش يعمل بالبطاريات، نادين رح تستلم هاي الشجرة تركبها، وانا رح استلم الرسم. ما احلى، كثير حلوة، ما احلاها، حلوة كثير. كثير غريبة. بلش. تخوف والله، والله بتخوف. شكلهم للهالوين كانوا محطوطين. okay يا جماعة، قربت اخلص كلمة رمضان. هم قاعدين صافرين فيي لانه يعني عم يستنوا فيي. هاي ضل لي هون خط كريم، تعبت. يلا نروح نحن نبلش، خلص افاجئك شكلي. الله والله حلوة ومبينة صارت واضحة. صح كثير حلوة. يلا اجيت اساعدكم. هاي بابا اجا. بابا ما بيعرف انه حاعمل هاي الشغلات، ما احلاهم. بس بضرب خشي. لا عادي ما بضربها. عندي قصيرة. بابا بضرب اذا احمد دخل من هون. يلا انا بعدين بعملها. لازم احط لمساته، ما بقدر ما بقدر. الاضوية اللي استخدمناها اضوية بسيطة صغيرة زي هلا. هاي وين نروح فيها؟ يا هون يا هون. بابا يلا عمو لمساتك. لازم يساعدنا بابا، ما بدنا نبقى. المهندس صلاح شمعة، وانا لا طلعت بعرف اهندس ولا تلوين ولا شيء الحمد لله، بس شغل اكيد. نمدها لجوا شوي. كله لا عشان بلاش ما هون. يضرب الشمس. هاي انا حكيتها، انا لقطتها. شغلوني معكم خلاص، انا موافقة. مش قلتي لفيني؟ خلص هاي سما بضلك واقفة على باب البيت. هاي الوان. اعملوا subscribe. يعني هيك نفس ما انت. طلع بابا جاب هو هلال من جوا، عم بيعمل تنسيقات وحركات. طلعوا مع اضاءتنا القديمة كيف صارت كثير احلى. هلا رح نعلق تاعت رمضان كريم. اوه عملت اشي بهذا الفيديو، let's go. هاي الوردة انا بدي احطها في مكان. عشان هي القعدة هون صح؟ وهي الشجرة، وهي بدنا اياها تضوي وتبين، لانه هناك رح تبين ضايعة لانه هي زغنطوطة جنب ما رح تبين مساحة. معهم صح. هون خلص مكان اكلكم صح، وهيك تحطي هون. فكري هاي كمان معها عشان نعمل ثيم هون كامل. يا جماعة خلصنا قبل شوي كل الساحة، طبعا طلعوا حواليكم مش مبين. okay مو مبين اشي لهلا، بس رح يبين كل اشي بالليل. فحابة اشكر نادين حبيبتي، وحابة اشكر حمزة، وحمزة لانه ساعدنا بالكهرباء، ونادين لانه ساعدنا بال design، والسيارة اللي وراي لانها سكرت علي. فهلا بس تغير الدنيا حنورجيكم كل شيء، نشوفكم بعد الأذان. بوجودك. خلاص خلصنا؟ wow الإضاءة شو نار. بابا شو رأيك في الإضاءة؟ حلوة. okay يا جماعة، هذا كان الفيديو لليوم. شكرا لنادين وحمزة على وجودهم بهذا الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. صراحة الإضاءة متعوب عليها، يعني احنا من الصبح لهلا واحنا عم نركب فيها، فيعني بيستاهل الموضوع like. ليه؟ okay ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. بدي اياكم تفوتوا هلا على انستغرامي هيو هون وتعملوا لي mention على زينة رمضان اللي انتم عملتوها. بشوفكم على الفيديو الجاي.